الكيتو. I keep coming back like Jason. I can make them scream like Craven. Maybe I'ma snap like Batman. Let them face with this all, don't face them. Blade to the neck, no shit. الكيتو ده نظام دايت، ناس بالنسبة لها ده السحر اللي انا هخس بيه وهبقى احسن فورمة في الدنيا. هل ده حقيقي؟ في الغالب بالنسبة كتير لناس كتير فعلا خسوا جامد. وخسوا دهون جامد مش وزن بس، يعني المصل مقلتش قوي. بس للأسف أنا النظام ده من وجهة نظري هو مش نظام صحي إن أنت تمشي عليه، لأن الفاتس كتير قوي، فأنت بتحس نفسك دايما و- وإحساس إن أنت دايما في دهون في جسمك. أنا ما بحبه، يعني بالنسبة لي أنا ما برتاحش فيه. مفيد لفئات كتير من الناس، زي مثلا الناس اللي عندها سكر. هو بنسبة مفيد ليهم، لأن هو بيبدأ يخلي الجسم ما يعتمدش على الجلوكوز في الطاقة، ويعتمد على الأجسام الكيتوز دي. هي اللي بتبدأ تدي الطاقة في جسمك. جسمك بيتعود ياخد الطاقة بتاعته من أجسام الكيتو بدل ما ياخدها من الجلوكوز. أول لما بيخش في العملية دي الجسم بيبقى دخل في حالة اسمها الكيتوسيس. الكيتوسيس دي هي اعتماد الجسم ان هو يعتمد على الفات اكتر من الكارب، او بدل الكارب اصلا في عملية انتاج الطاقة. انت في اول فترة هتخس مثلا يعني وزن كبير جدا بسبب ان في موية كتير بقى متخزنة بسبب الكارب وكده، كل ده يخس. بس هل ده نظام انت شايف ان انت هتمشي عليه طول حياتك؟ هتقدر تاكل؟ هتقدر دايما ما تاكلش فاكهة، ما تاكلش بيتزا، ما تاكلش دونتس؟ الحاجات دي كلها انت مش هتعرف تاكلها خالص، لان انت اول لما تبط، يعني انت بتاخد اسبوعين تقريبا ان انت تخش في الكيتوسيس. فانت عشان تاكل مثلا الدونتس انت بتحبها، فانت هترجع تبدأ الكيتوسيس من اول تاني، فتقعد اسبوعين تاني، فانت مش هتاخد البنفيت بتاعة النظام قوي. ف يعني على حسب، لو انت هتقدر تستحمله وشايف ان انت عادي ما تاكلش كارب طول حياتك، تمام. بس لو انت شايفه حل سريع ان هو هينجزك في الخسهم بسرعة، قبل مثلا اي حاجة، اي مناسبة نفسك تحضرها، فرح، خطوبة، اي حاجة من الحاجات دي، فهو حل مفيد جدا. آه لو انت بتتمرن، آه هتلاقي مثلا يعني في التمرين الباور بتاعك عادي، لان انت بس اول اسبوعين في الكيتوز انت مش هتبقى كويس في الاداء، يعني اداءك مش هيبقى احسن حاجة. هتبقى محتاج تركز في ان انت تتعود وتعدي المرحلة دي بتاعت الاسبوعين، اللي هو اسبوع او اسبوعين، تعدي المرحلة بتاعت الكيتوسيس دي. اول لما تبدأ جسمك يتعود ان هو يمشي بالفاتس اللي فيه، يحرقها بدل الكارب عشان يبدأ يطلع طاقة. انت هتبقى الموضوع معاك سهل جدا بعدين. آه لحد كبير في ناس بتقدر تستمر عليه، بس في نفس الوقت مش مفيد بالنسبة لناس تانية كتير. اصلا كانت عمل، يعني النظام ده كانت عمل لكذا، ان هو بيعالج كذا نوع مرض، ففي امراض كتيرة محتاجة النظام ده. بعدين بقى نظام ان احنا بنستعمله عشان نخس. التقسيمة في النظام ده بتبقى ازاي؟ بتبقى كارب 5%، بروتين 25%، فاتس 70% الباقي. ف70% فات ده رقم كبير، انت هتلاقي نفسك مثلا بتفطر حتة زبدة وجنبها شوية حاجات. ف يعني هو صعب شوية، في آثار جانبية في أول أسبوعين هتعدي عليهم. تعبان دايما، دماغك مش قادر تركز، شد عضل في أي وقت، حمام كتير، تخش حمام كتير، وعطش. دي من الآثار الجانبية. النظام ده هيبقى حلو كمان في انك هتبقى داخل السوبر ماركت مثلا او اي مكان تشتري منه الحاجة بتاعة الاسبوع،
هتبقى بتبص كل حاجة فيها سكر قد ايه وفيها كارب قد ايه، وده مفيد جدا بعدين. يعني ده ممكن يكاري اوفر لكل دايت هتعمله بعدين او نظامك العادي بتاع الاكل. هل الكيتو مفيد لاي حد؟ اعرف ناس عملوا كيتو فترة طويلة، بعد كده جالهم هبوط حاد فجأة، وكانوا عادي، كانوا ماشيين صح جدا، كان بياكل اكل هيلثي وكل حاجة تمام. بس ممكن يكون في اجسام مش بتقدر تستحمل انها تاكل فاتس بس، لان دهون كتير مش احسن حاجة للقلب برضو، حتى لو الدهون دي كلها بتتخزن وتتحول لطاقة، مش احسن حاجة للقلب. فانا شايف ان انت لو هتعمله تكون عارف هل هتستحمله ولا لا، وبرضو تحاول لقيت نفسك بتتعب خلاص توقف الدايت ده وترجع تاكل طبيعي بس، وشوف نظام تاني مثلا يكون اريح لك. في الغالب يعني دايما هفضل اقول كده، انت بتدور على النظام اللي هتقدر تمشي عليه طول حياتك، مفيش حل سريع هيديك نتيجة دايما. يعني اعتبره واحد صاحبك وصلك مشوار وسابك. سبسكرايب، شير ولايك لو الفيديو عجبكم واستفدتوا بيه.